السلام عليكم. أهلا بكم في قناة حكاوي تيتا المرعبة مع قصة جديدة مرعبة وغريبة. قبل ما نبدأ قصتنا بتمنى منكم الاشتراك في القناة، ما تنسوش الشير واللايك وتفعيل زر الجرس عشان يصلكم كل جديد ومرعب وغريب من حكاوي تيتا المرعبة. احنا النهاردة ده تاني فيديو لينا في سلسلة السحر الأسود. القصص اللي أنا قلتها في الفيديو السابق ياريت تشوفوه، قصص حقيقية وحصلت لناس بالفعل، وكان السحر بتاعها مرتبط بالملابس. القصة دي برضو حصلت لناس بالفعل حصلت لبنت في محافظة الدقهلية. القصة دي أنا لو ما كنتش سمعتها من أصحابها الحقيقيين اللي شافوا الموقف أنا ما كنتش هصدقها أبدا، لأن الشر فيها والكراهية فيها واصلة لدرجة مرعبة محدش يتخيلها. نبدأ قصتنا، نسمي الله ونصلي ونسلم على رسول الله. القصة دي لبنت جميلة جدا من محافظة الشرقية. البنت دي كانت في المدرسة الثانوية، بس كانت جميلة جدا. البنت دي كان جمالها هادي وجميل، سمار كده بجمال بجاذبية، وكمان كانت شاطرة في المدرسة وبطلة رياضية لدرجة انها اخدت جايزة في مسابقة على مستوى المحافظة. البنت دي من كتر جمالها يعني وان هي بتشد اي حد، لما كانوا المراقبين بيراقبوا عليهم في ثالثة ثانوي طبعا كان بيجيلهم مراقبين من محافظات تانية عشان الامتحانات. في 3 مراقبين اتقدموا لها عشان يخطبوها، يعني من كتر ما هي كانت حلوة. لو كانت مشيت مع أصحابها في أي مناسبة في أي فرح في كده، تبص تلاقي تاني يوم متقدم لها 3-4 عرسان من الفرح اللي كان موجود ده. كان يعني يعتبر يوميا عرسان داخلين وخارجين عليها، يعني من جمالها ومن خفة دمها ومن أدبها وأخلاقها ومن نشاطها الرياضي. يعني كل حاجة فيها كانت مميزة وجميلة، وكانت روحها جميلة جدا كمان. يعني انت لو شفتها من بعيد جيت تكلمها تشد ليها اكتر. طبعا ده سبب كافي جدا لان كل اللي حواليها يحقدوا عليها ويكرهوها، حتى اعز الناس ليها. البنت دي كان بتقدم لها عرسين كتير جدا، لدرجة انها اتخطبت مرة وهي في ثانوي، لكن الموضوع مكملش وهي سابت العريس. وطبعا كان باباها بيتأمر وبيتنك، وهي برضو لان هي كانت جميلة جدا، وده طبعا كان سبب يشجعهم ان هم يتلتوا على العرسان قوي. البنت دي في مرة كان في بعد الأجازة بتاعتها، أجازة الصيف، وهي واقفة فوق السطح كده في شهر 8 والجو كان حر. طلعت فوق سطح بيتهم شوية، يعني السطح يعني هي شقتهم كانت في الدور اللي فوقيه السطح على طول، وكانت فوق واقفة في الهوا شوية. البنت دي فجأة شافت من بعيد من ورا، يعني هي واقفة على أول السطح بتبص على الشارع، شافت من ورا خالص في كور نار. يعني هي قالت ايه دي نور، دي كور نار. فجأة كده كور النار دي بدأت تجري ناحيتها. البنت من الصدمة ما تخيلتش ايه ده، كور نار بتتحرك. هي قالت يمكن مثلا، هي ما فسرتش ده بايه، لكن اللي فجأة حصل البنت دي اتلقت حد بينده عليها من ورا كور النار دي. حد بينده عليها باسمها، يا رضا. طبعا انا مغيرة الاسم عشان خصوصية اصحاب القصة. البنت من الصدمة وقفت شوية، وبعد كده لما لقت ان النار دي بتقرب عليها من كتر الرعب والخوف طلعت تجري على السلم، نطت على السلم، اخدت السلم كله وقعان كده، يعني نطت من عليه لان هي مش قادرة تمشي، فاخدت السلم كله دحرجة لغاية ما وصلت قدام باب شقتها مغمى عليها. طبعا لما فقت واهلها فوقوها طبعا خرجوا على صوت الخبطة الجامدة وعلى صوت الصريخ المكتوم، لقوا بنتهم واقعة سايحة في دمها ووشها باين عليه رعب. طبعا باباها ومامتها فوقوها، عملوا لها اسعافات اوليه، طبعا الدم كان مغرق وشها، غسلوا لها وشها، جابوا لها قطن يعني وبني سدوا بيه الجروح وكده. وبعد كده قالوا لها ايه في ايه اللي حصل، هم مفكرين ان هي وقعت او اتزحلقت او حتى ان هي شافت فار فعشان كده جريت. لكن البنت قالت لهم ده انا شفت نار بتجري ورايا فوق السطح، وكمان حد كان بينده عليا. طبعا باباها مش صدقها ولا مامتها، قالوا لها انت بيتهيألك، انت بتتخيلي، وانت ايه اللي يخليكي تطلعي فوق السطح في وقت زي ده، ما تقعدي معانا او حتى كنت خدي اختك الصغيره تطلع معاكي.
حلفت لهم 100 يمين ان ده حصل. هم طبعا كانوا يعني مش اهتموا بالموضوع قوي، ومش حطوا في دماغهم، قالوا يمكن مخضوضة ولا حاجة، او يمكن مثلا في شهاب وقع في السما نزل شظايا، او حد بيرمي صاروخ رمى عليها من الجيران صاروخ مثلا من فوق السطح بيعمل فيها مقلب او حاجة. طبعا الموضوع ده عدى ليلتها. تاني يوم البنت قامت من النوم تصرخ وتشد في شعرها. ايوه، كانت بتصرخ وتشد في شعرها جامد. في ايه؟ مامتها تهديها تسكتها يقروا عليها قرآن. البنت تزيد. بعد كده هديت لوحدها وقعدت. تاني يوم بيدوروا عليها في البيت، البنت مش موجودة ولا ليها حس. مامتها تسأل أختها، يعني أختها قامت من النوم ما لقيتهاش جنبها، قالت عادي يمكن مثلا راحت مثلا يمكن في الحمام أو كده. فمامتها بتسأل أختها عليها، قالت لها أنا مش لاقياها. دوري عليها، دوروا عليها فوق، دوروا عليها تحت، سألوا عليها عند الجيران، ملهاش أثر خالص، البنت مش موجودة. طب ازاي؟ البنت فين؟ يشوفها أخوها وهي ماشية في الشارع ببيجامة البيت وحافية وشعرها ما وشعرها مش متغطي، لأن هي طبعا كانت محجبة وكانت متدينة كمان. لكن البنت ماشية في الشارع بالبيجامة وحافية وشعرها مش متغطي. طبعا أخوها صعق في لحظة زي دي، راح جري عليها، وقف عربية وديها على البيت. انت يا بنتي ايه اللي خرجك كده؟ انت اللي عامل فيكي كده؟ البنت تايهة، البنت مش عارفة هي رايحة فين ولا جاية منين، البنت مغيبة خالص، مغيبة زي ما يكون مش معاهم في الدنيا. وبعد كده تبص لهم تقول لهم في ايه؟ انتوا ملمومين حواليا كده ليه؟ جت مامتها قالت لها انت ايه اللي خرجك كده بلبسك ده؟ وازاي تخرجي من غير ما تقولي لنا؟ وده منظر تخرج بيه؟ قالت لهم هو انا خرجت؟ انا رحت فين؟ انا متحركتش من مكاني. ايه اللي انتوا بتقولوا ده؟ ادركوا في اللحظة دي ان البنت مش في وعيها. جابوا لها شيخ، الشيخ قعد يقرا عليها قرآن ويقول كلام وحاجات من دي، والبنت فضلت حالتها بتزيد. البنت دي بعد كده خرجت برضو، بس راحت لمكان مرعب، راحت على ترعة، راحت في مكان في وسط جناين وفي وسط ترعة، وقعدت عليها. ترعة غويطة، وترعة كمان الناس كانت بتخاف منها لأن في ناس كتير غرقت فيها. وكما يقال في الأرياف إن الترعة دي فيها جنية بتشد الناس وبتغرقهم. ففي مرة قلبوا عليها الدنيا، والآخر حد يشوفها برضو بالصدفة قاعدة عند الترعة دي في مكان مقطوع، مكان مرعب، وقاعدة بلبس البيت وبرضو شعرها مفكوك. بس كان في حاجة غريبة، البنت دي كانت مقطعة ايديها، كانت مخربشة ايديها بضوافرها ومقطعاها وعاملة فيها جروح شديدة. طبعا البنت دي كده حالتها زادت، واهلها بقوا مراقبينها والباب مقفول على طول. وفي المرة دي بقى قالوا احنا هناخدها لدكتور امراض نفسية. ودوها لدكتور أمراض نفسية. الدكتور ده اداها علاجات كتير، مفيش فايدة، اللي فيها هو اللي فيها، الصرخات، الانهيار اللي بيجيلها. بقت بتشد شعرها، شعرها كان بيخرج في ايديها وبيتقطع في ايديها، بقت تخربش وشها، تعور روحها. يعني بيجيلها نوبات عصبية ونوبات سهرة يعني شديدة جدا. الدكتور من كتر ما العلاج ما جابش معاها نتيجة عمل لها جلسات كهرباء. يعني درجة حالتها كانت وصلت لغاية ايه؟ لدرجة ان البنت اعزكم الله كانت بتعمل حمام على روحها من شدة، يعني هم مش كانوا عارفين الحمام ده بتعمله من خوف اللي هي فيه ولا من الجلسات اللي كانت بتاخدها. اختها طبعا البيت كله كان في نكد وكان فيه عكننة، بنت جميلة زي القمر، كل يوم والتاني بيجيلها خطاب ومامتها بتجهز لها وبيستعدوا ان هي في اي وقت تتخطب للشاب المناسب. البنت دي بتتدمر قدامهم، البنت دي بتضيع، لدرجة ان اختها رايحة الشغل وبين عليها الحزن دايما. ففي حوار دار بينها وبين واحدة صاحبتها، قالت لها في ايه؟ هي اختك لسه تعبانة برضو؟ مش عارفين لها حل؟ مش عارفين لها علاج؟ قالت لها لا والله دي تعبانة وزي ما هي. ففي زميل ليهم كان قاعد معاهم في المكتب، قال لها في ايه يا أبلة ماجدة؟ اختك مالها؟ ألف سلامة عليها. قالت له والله البنت فجأة شافت حاجة فوق السطح وبتصرخ، ومن يومها وماسكها الصرع وماسكها التعب، ودايما بتقطع في شعرها وبتشد في شعرها ومفيش فايدة. وديناها للشيوخ مش نافع، وديناها لدكاترة مش نافع. فجا زميلها ده قال لها طيب بصي، انا هجيلكوا زيارة النهاردة ان شاء الله، انا جايلكوا النهارده عشان اشوف اختك. طبعا زميلهم ده ما كانش شيخ ولا اي حاجه، هو راجل متدين كده زي ما بيقال عنه، بتاع ربنا، راجل دقنه خفيفه كده ودايما ذكر الله في لسانه.
مش عارفين عنه اي حاجة. حتى هي اتفاجئت ان هو قال لها انا هاجي اشوفها. قالت له اهلا وسهلا، تشرف يا استاذ وتعالى. وكلمت مامتها بالتليفون، قالت لها في ولد زميلي هيجي النهاردة ان شاء الله بعد العصر عشان عايز يشوف رضا. مامتها قالت لها خليه يجي بجملة اللجوم. فعلا هما كانوا مستنيينه في البيت وفي انتظاره لغاية ما دخل ووصل البيت. أول ما دخل البيت قال لزميلته دي اللي هي أخت رضا، قال لها أنا عايز حل، هاتيلي حلة من عندكم تكون نظيفة وعليها الغطا بتاعها. طبعا يعني هي استغربت من طلبه ده، جابت الحلة والحلة متغطية وعليها الغطا بتاعها، حطها جنب. قال لها أنا عايزة أشوف أختي. دخلت البنت، قعدت معاه، قعد يسألها شوية أسئلة. بعد كده قعد يقرأ قرآن. وهو بيقرأ القرآن الحاجة قال يا جماعة في حد هنا خايف، في حد هنا خايف ومرعوب في البيت، خليه يهدى شوية لأن أنا مش عارف أشتغل منه. طبعا اللي كان خايف ومرعوب في الوقت ده أختهم اللي في الأوضة، أخت تانية يعني أخت تالتة ليهم غير الأخت المصابة. بس هي كانت ويعني وهي مستغربت إن ازاي هو حس بيها وبخوفها وإن هي موجودة. راح قالوا لها اهدي واسكتي وبطلي التوتر اللي انت بتعمليه عشان الراجل يعرف يعالج اختك ان شاء الله. قالت لهم ماشي تمام، يعني حاولت تهدي من نفسها. قال قال هو زميل لأختها ده الراجل الصالح ده قعد يقرأ على الحلة ويقول كلام ويذكر الله ويقول آيات معينة ويقول أدعية لغاية ما حصلت حاجة. الحلة بدأت تتهز، يعني هزة خفيفة كده. الحلة بقى يبدأ فيها صوت خربطها. ايه ده؟ ازاي الحلة دي يعني هم استغربوا يعني واترعبوا كمان من الموجود. حتى زميلته اللي كانت معاه دي اترعبت وبدأت تقرأ قرآن في سرها من كتر الخوف والرعب اللي هي شايفاه الحلة بتتحرك قدامها وبتتهز. بعد كده الشيخ سكت، قال لها بصي انا هوريكي دلوقتي ايه اللي في اختك. والله العظيم الكلام ده حصل بالفعل يا جماعة، ما في كلمة واحدة كده. فتح الشيخ الحلة أو الراجل ده فتح الحلة كشفها، يتلاقوا فيها عظمة فرخة، بالظبط عظمة ورك فرخة. تمام. ولقوا فيها قطعة قماش من فستان البنت دي، فستان حتى هم ناسينه، الفستان ده اختفى، يعني هم اصلا مش فاكرينه ومش عارفينه فين، ومن كتر ما هو مختفي هم نسيوه اصلا. اتفاجئوا من قطعة القماش ده، الله مش ده فستان رضا؟ ده الفستان ده بقاله فترة مش لاقيينه، ده احنا نسيناه حتى. الفستان ده راح فين؟ وايه اللي جاب قطعة القماش دي هنا؟ لا واللي امر من كده كمان، لقوا جزء من شعرها، من شعر رضا دي، شعر مقصوص من راسها ومحطوط في العمل، كان موجود في الحلة من ضمن الحاجات دي. قال لهم اللي عامل لكم العمل ده جار ليكم، حد محسوب عليكم حبيب. بس مش قال لهم مين هو، قال لهم حد انتوا، حد من معارفكم هو اللي عامل للبنت دي العمل، وعمل لها العمل كمان يعني عشان يدمرها، وعمل إيذاء شديد جدا ليها، عمل معمول بكره وبحقد وبأذى وبشر بأبشع أنواع الأذى اللي ممكن حد يتخيله. طبعا هما يعني ما صدقوش روحهم من اللي شافوه، اللي كانوا موجودين كان هيصيبهم جنون من اللي هما شايفينه. فستانها، شعرها، ايه عظم الفرخة الموجود ده. البنت بدأت تهدى، البنت بدأت الدموية ترد في وشها. طبعا الشيخ قال لهم هاتوا ملح، رشع الحاجات دي ملح وتصرف فيها كده بطريقة معينة. قال للبنت ما تبطليش ذكر الله وحافظي على الصلاة، اذكري الله دايما، بلاش تمشي في الأماكن الضلمة، بلاش تطلعي في أماكن ضلمة أو مهجورة، بلاش تبقي لوحدك كتير. القصة دي حقيقية وحصلت بالفعل، وفي أمر منها حصل لسه هنحكيه لكم إن شاء الله في أجزاء تانية. لكن اللي أنا حابة أقوله إن اللي عايز يكره حد وعايز يأذي حد وبيكرهه هيعمل المستحيل عشان يعمل ده،
وكمان الشيطان بيسول للناس وبيساعدهم بأفكاره بحاجات عشان يزيدوا في أذاهم، وبيعمل لهم أفكار عشان هم يلجأوا لطرق معينة محدش يتخيلها لإيذاء الأشخاص. طبعا مش كل يعني مش هنرمي الشيطان ان هو اللي بيعمل، لا، في شياطين انس، في ناس اذاهم من جوه قلوبهم، من المرض اللي جوه قلوبهم بيبقى فيه كره فظيع للناس، زي القصص اللي حكيناها قبل كده. القصص دي حصلت من اعز الاصدقاء ومن الجيران للاسف. لسه في قصة تانية احكيها لكم ان شاء الله في الفيديو اللي جاي. القصة دي بقى حصلت من الاهل. بنت حياتها اتدمرت، كانت بتحس بضرب الجن ليها، واتطلقت وأجهضت بسبب عملوا ليها حد من أهلها، من لحمها ودمها. استنونا واستنوا فيديوهات تانية. ما تنسوش الاشتراك في القناة والشير واللايك وتفعيل زر الجرس عشان يصلكم كل جديد ومرعب وغريب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.